ابلكيشن يعني حلي ولكم كوينو مالتي جدا كلكم نيو بفلاي دما يوتيوب تصورح نحرد أخوينكم تمليت مسرحي ذي جدا يا تدل ماتي قالتو كم تندولي أي تريل نانيو كم تندولي أي تبغى نانيو بزحت فوتوات لك أمت أنا أي خلني ماتي سلام كميك أنيكم أنا سلامي زابير مسكن تبغى الله حفتكم لو ما عندنا ما حدش تلخونكم سبسكرايب قرأي ترستيكم حدش فيديو لحيزلكم مت إني هو تسفى قبل بتعمق طعمكم يا فلاي دما يوتيوب نتصرحوا ويدما تمليت تسريحكم نتأتوا نزخون يهون نجر بتعمل تطعمكم وساني لخونة أبليكيشن يا حجيا أنتني لنا نعيش للطعمتني أنا سيد اللي صار حلا سخاتكم دما يا وكنت قمولا يلس لحسوكم تسرحوا لا ويدما أوليكم كنت قمولا دما تسفى يقبر مالتيو تعتري لهم أبليكيشن زي بلاي ستور خيلكم قدن كثوروا دوانيكم مالتيو زي أوليدكم دما ياو بزح نجار دما كتكسوا لهم تعمليتكم كونجو خوينا نخوت نخر دما حجزكم يو مالتيو كم يجرنا هنا نسرح نزول دما بارت 2 بارت 1 جيرا كلتا بارتي كسرح لكم إياه في الليل ما أنا مجمرتها بارتي نحر دتي لكم كوينو قال أي بارت خا قدني يدسكوا لكم مالتيو هنياتو زين مجمرتها ستيبيو قال أي بارت دما نعمل الرشاة ستيب قولوا الخمية مالتينا ليسكو وده قدمنا تقلبوها ستيب نن كنعتينا أقعد أما أنا حجي نيتورك أي باللينيا نيتورك سلبلي كم ذكر لأنه يشجع يولي جن عاوزي لما تنقرات نعهم كما تقولهم يوم تجمع لبها النجار يولي جنت زد الله عاوزي سلزني بزي نيتورك لا كنت كمل لا نخلينا ماشي جدا نيتورك أيكون أقدس مالتينا عاوزي زملكت زمد ما نري لنا يقطع تحت وجري أوكي كنو لينا بالنسبة لنا يا جماعة كم تزبل إديت إيميج إن فيديو ليفل يمتلنا مالتين فوتو إديت نقبرها لنا فيديو إديت نقبرها لنا زدلنا يوم نجارات كنت كمل لحد عدلنا خوينا بزجنا أتماتين زي أوكي مثلنا يا جماعة ناو جالرينا يوصلنا زدنا ندولي نجار دما حيزنا يوم نوت مالتين لو أنا حيزلكم كمت حنت دايرة تبويني إذا أحزنكم متى إني أخو مالتيو دي أدماني مزيا مسمت عنايا بتحقي ناوينا نخير نحرد عليكم نخوينكم مالتيو أو تحتي زدلنا يو نجارات نخنسرح زحجزنا نجارات من إنا عاوزي وزملك تجرنا قد أو تبني تعب جري أوكي نولا مالتيو أوكي مثلنا يا دما عاوزنا يمجمع فرسان تقول إذا أوكي نولا مالتيو كم دي أمس بدت دماني أو لعلي كم تري واللهم رايت ليفل كم تقولكم يجدل أدما أوكي سولوا مالتيو أوكي مسولكم أدما كم زي كم تقولكم يو كم زي ما تقولكم دما يا حجي نفتي سرعة نايت عملت إكن سايز سهبنا بوتا إن أنا خير لنا كم زي ما تقولكم يو تحتي في تقول دماني كم تنري لنا تحتي ربع قرن عماتنا أوكي نبلا ماتيو عاوزي زدلنا يو سايز نخنسرح كلر نخنمت باكجراوند نخنسرح أنا فوتو نخنمت شادو نخنتقم ناي تيك تاك ناي استفرالي أبليكيشنات نتقمول لمحارة وميديا يمتقلنا يو مالتيو نحنا ندلي دما نا يوتيوبينا نا يوتيوب دما زيادة 10 شات بالزيا إنا كنتقم ندلي مالتيو نا عادما أوكي تبلا بزوزوني هي ملقع سايز دما يمتقلنا مالتيو سامس متقلنا ندوليو كلر كنقير نحد عدلينا أو زعتينا كنقير نخلينا مالتيو دلاينا دس لبلنا كلرات نمرتنا نعنا يدمقلنا يلولنا يكلر كنمرت نخلينا مات أن لقيتو تعالى مريت أني أخو كم تري ولهم عجي زفوتو زيئة ناوزين نخيد تقبر لنا مسرحية حجين كنت كمل لنا خلنا مخنياتو زفوتو زيئة بعد خلا عند حد سريحنا خوينا كتحرك كم زي كتنك أصلنا كم زي حجن تنك أصوزلنا أي تنك أصلنا يعني ندحر ماتيو ندحر دقامي أمتينا خندق أملا نحن اللي خوينا قل خلاك نمت أنا خلينا حجن نتحت نحد أوليدنا يا خوينا أورد تتأفيا مالتيو أبل عدد ما رايت اللي بنينا أوكي نبلا ماتي خلاص حجاز كوينا لا تاين أنا ندلي نحد ألنا خوينا فوتو إنا ندلي ماتيو فوتو كنا متينا دست بلنا فوتو حرينا كنا متينا جايز كنا متكلنا جن أو زي أد فوتو ليفل أو تحت نيكم بزي أجيركم أو جالريكم تأتو مالتيو
أنا إذا أحيز لكم متي إني أخو إذا أدمى حجي كم إنا كن جبران حدا لكم ما تري والله هم جمرت اللي بولوا كن أسكله خمي هميني أو بريحيتو بارجراوندو قال ملك هميني رأيوه لازم نسنعو كنت فوقينا مالتيو نعو كنت فوقنا حدا أخوينا جن كم تعنتو مجمرت على رأيهم ذا كات أوت تولني صاب جري نع أوكي إحنا بلاينا متهاو ذا تري وازل لهم ملكة الجبر الله فرحان تولنا أوكي لكن بلاينا كاو كم مس متقلنا رايت ليفل أو أوكي كنبلينا ماشيو يو تزنبرنا عن تويت المثل بدحري أنا مرت أفيني كم زجنا دماني تدلنا بعوي كنقول نخل تدلنا بدك كم زجنا تحت متتقبلنا كنا وحلنا يخل بدلنا يو سايز كم زله نقول نخل بزدلنا يو سايز كم زكيرنا كنت أمول نخلينا مالتيو كم زكيرة سريح يالله نيم جمرتها فوتي بدحري دماني من تنكدم قال لي كافت تعدا فولي نخون شادو دما كوبرو لدليل لهم ماتي ميك ابس قدني يزليو مالتي عب تحت متري ولهم شادو دبل ني انا ما تسفاي قبل قسنا اللي ناقر لهم من تنكر داكو زمت أنا دما يو كم سكرنا برهان نقول لهم انت دما قبلنا كاو اوزي دما كم تري ولهم كلر لوني انا اوكينا دس لولنا كلر مريتنا كم زكيرنا تنكني بالنخلينا ماتي أنا زي عمالي هو أدم أمن تنكتب للي كاو دما رايت ليفل أوزني أوكي مسبلنا يوك زي أكنا نقصا نخلنا دحرت مدرسة هنا تاني عن تويجن كتنقصا لنا نخلي أي تخليني أي لكمي ويكتمو كروات خليهم بعضهن زي هم زجر سريح لنهو الجامي دما كالي فوتلا كمت إيه مالتيو بزاد أنت تقول لهم عاد فوتل ليفل مالتيو كمزي جيرة دما جايز كان ايت فوتو متعني اخو بتماسالي سيستم دما كن كدا انا مالتيو زيا متعنتو يزرقهم زيا اوكي نبدأنا بتماسال دما زيا اوكي كن نبدأنا بتسفاي قبل مساينا لمركم ممكن تكدو مالتي بزيا دما رايت كن نبدأنا حجرويت بدي حيت زنابر نقرات اوفيو كمزي جيرنا اتابعنا بحنتا فوتو دل على اللوح كمسلي خلا دس بزبل سايز كم زجرنا كنسرعو تدلينا دما كم زجرنا أن اسكنا بلو نخيل مونياتو تاني سرح لنا حج السرح بدعم طغامي سلالخوانت كم زجرنا بريحيت كنقورو نخيل بزدلنا يو سايز كنسرحو نخيل مالتيو كم زجرنا خنطقمو نخيلينا مالتيو دلينا فوتو أمتينا كنطقم نخيلنا زي كم زجربينا زي كم زي كنقورو نخيل بدلنا يو نقرات كم زجرنا خنطقمو نخيل مالتيو دس بزولنا منياتو بدعمي زنق أساس سلا زنق أساس دما بدعمي زتأمك مالتيو أنا خمت أجري يعني هو كم حفتر ماس شادو كجبر اللاية دم قبل كري انت نعهم كرد أكم مالتيو بقى الحين كابز كجورة كم زي أولا بعدها كجورة سكت جميلة دي بعدها جريان يخو رايت مايليان يخو مالتيو كان دي جريان يخو يو كفتت بدعمني يلو ثلاثة أربعة فوتوس كأمد إخلي ماتك تخلت أبليكيشن تخوينك جايز كلتا ثلاثة مسجبرك أورد ميلي إيلي لنا أزيد اللايكات كورو لو تخليها كم زجبرة بيلك قد قاموا لو تخليها مالتيو بزاد ما رايتين كمان دقامي دما كالي فوتو كامت كم تري والله جايس أمتي رأي مس كم تيجي ليه تجبران حكوين رأي وجايس شوفني بلا بحد جزء ماتيو الذي ذي أسي الدنيا كتفلت مالتيو كتغير للوا كم جاينا لما نستخاخلا مالتيو جاينا أوكي مثلنا يا جايس رأيوا لزنا برا نقرات طوفي أني إيه مالتيو كم جاينا لما دلنا فوتو سريحنا كم جايبرا بينا ቆንጆ ለሆነ ነገር ሰርሕና ማለት እዩ ሻዶው ክንገብረለና ኣኸለና ይቅርታ ኣፍታናታ ዘይኮንኩት ኣፍታ ናይ ካሊእ ክትጥቀም ፀኒሐ እንጃ ጌርና ድማ ክንጥቀመላ ንኽእል ኢና ብዛ ጌርና ራይት ጌርና ክንሰርሐሉ ንኽእል ኢና ማለት እዩ ስለዚ ከምዚ ግብረ ቢና ድለይና ክንሰርሕ ንኽእል ኢና ወይ ድማ ሓንቲ ድማ ክውስኸኩም كم جاء ربينا كنتقملنا نخيل ما دلينا فوتو ماتيو فلا لو مثلا شو عاد شو ما انت فوتو نحن كنتقم كوينا جايز كم جانا قبرنا بدعم ان ايسنا مالتيو ان اسنا بنا فلا يا يوتيوب قطعن كله فري لخون رايو جايز رايو كندي كيف تتفطرني هو مالتي رايو كندي كيف تتفطرني هو
بطعم قفيح مالتي قفيح لهنا كفتت فتير رأيوه كم دلائكم كتنحسوا وتخلوا كتعبي وتخلوا مالتي حنت فوتو كوسخكم يا جايز كاليت فوتو اللي أمتلكم من بالراعيتي مالتيو حد زي أكاب تيك تاك يمتيا كاب تيك تاك لازم تخوك قرط اللوا مالتيو كم قرط عند حد اللي هذا ما أوزي قبلني إننا مالتي كم زي قرنا ما بإيدنا مالتي بإيدنا كم زي أنا قرنا تندلي فوتو سايز كم زي أنا قرنا انت النبلا مالتي كاو تزنمر ناي تيك تاك هتزنمر تقولهم جايز تزنمر وسخات رصحات بوسنا وسن كل نجرا وجدنا كم دي على مسألة فوتنا متق ما تهم دقيقنا لما نسرحه دحريو كاب كتبنا تحتني أوكي مسؤولنا أبزي برسنت أوكي مسؤولنا يو كم تريو لهم طبوا لخوانا نقر تسرحنا نينا ماتيو كم جاء قبل بيلكم تسرحوا مالتيو بدحريو دي ما شادولا كتقولوا لنا حتى ديلي خوانكم بي مش لازم قديتها يكون كتقولوا لنا حتى ديلي خوانكم تأقم لبها النقر يولي كم جاء قلكم دما يو شادوالا تسرحوا لا بدحريو كم ذا عينت فوتو خانية يو تسرح لهم تمليت مالتيو يو ساعات لدفأ كمتي أو كفر تريو لهم قندو زخونة صحف أو تحتي أو كالي أبليكيشن يو أو أبليكيشن يكون تندسرح أو أبليكيشن تبو أي متني مالتيو أو كالي أبليكيشن تسرح نيو نحد أتدوري خوانكم صحف بدنبي دس وحالي فوري دما ويدما أناتي تمليت آتيهم أو يوتيوب شانلي مالتي تحت آتيهم تريو تخليهم كما عينت دومو صحف للون تحت أدريهم كيكون دما بارتو جدا كصراحة لكم يتشجر لبها النجار يولي مالتيو لأن ما عندي فيديو كنت أتمثلني راس السنين عاهم